السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي المتواضعة. إن شاء الله ما فيديو يلقاكم كامل بخير وعلى خير وبصحة جيدة ومرتاحين البال إن شاء الله يا ربي. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم روتين متنوع ومفيد جدا. إن شاء الله تابعوا الفيديو للآخر، فيها وصفات صحية وفيها أيضا جولة في محل يعني تاع مكياج وكامل. إن شاء الله يعجبكم. لكن قبل ما نكملوا الفيديو تاعنا من فضلكم خاصة المشتركات والمشتركين العزاز على قلبي بالبزاف، يعني هزوا الروابط، يعني حطوهم في التعليقات في القنوات او في الفيسبوك والانستغرام والميسنجر هكايا باه تدعموا قناتي وتدعموني ونطلعوا كامل ونتلموا كامل كعائله واحده ان شاء الله يا ربي. وما تنساوش ديروا لي جيم للفيديو باش يطلع وتشاهدوا الفيديو للاخير هكذايا كدعم صغير منكم ليا، وكثر خيركم وبارك الله فيكم كامل. اذا اليوم صباح لله يعني ما نطش بكري صراحه، نهار تاع برد ونهار تاع شتا. انا يا في ايامات تاع البرد والشتا نبغي المعجنات بزاف، نبغي العجاجن كل مره مسمن اسفنج مثقبه. اليوم حبيت ندير لهم حاجه خفيفه وسهله. درت المسمن المعسل كما راكم تشوفوا بمساعده الابنه الكسوله ناضت بالسي باه يعني هي خدمته باه تتعلم هكا، ضروري ان نعلمها من الصغر سينو راح تخرج لي فنيانه كي تكبر وانا ندي الشعاب اللي ما علمتهاش. كما راكم تشوفوا اخرج مقرمش ومنفخ الله الله. حنايا المسمن هذا نديروا له المسمن المقلي هذا نديروا له عسيله من الفوق، واللي يحب سكر كلاصي واللي عنده السكر ولا يعني تقدروا ديروا له غير شويه عسل الحر ولا كلوه كيما راه عادي. لهنا مشتركة عزيزة ليا، يعني مشتركة وفية، طلبت مني نصور لها هذا الكواريوم الصغير. يعني ولادها كانوا شافوه في فيديو سابق صورته يعني في لقطة ما شافوهمش مليح، يعني قالت لي عاودي تصوريه لي. راني لبت لك الطلب يا ام عبد، وتحية لعبد وشعيب وربي يحفظهم لك ان شاء الله. اما هذا الكواريوم يعني تقدر تشري لهم غير كواريوم غير صغير راه ينباع حتى 25 30 الف يعني بدون اجهزة ولا، وتشيلهم حوتات زوج ب40,000 ولا ب50,000 ب25,000 للوحده حتى الفاميل، وانتي مفرحه اولادك وتخليهم هكا يلهاو نهار كامل وهما مقابلين هاد الحوتات. صح ردي بالك لا ينحوهم وياكلوهم هما يبانوا كبار بصح راهم غير صغار. يعني انا والله ما نعرف فيه بصح تقدري تشريه يعني لولادك وتفرحيهم. اذا لهنا خياتي وخاوتي راح ندير حساء تاع الكابويا، يعني راهو جد صحي ويوالم بزاف بزاف بزاف، يعني في هذا البرد ينحي البرد من العظم ويسخن الجسم هكا وينحي الامراض. كما تعرفوا الكابويا راهي جد صحيه. كما راكم تشوفوا راني درت الخضره، عندي زروديه كورجيت لفت وبصل، ودرت زوج حبات بطاطا، ودرت سنينات ثوم، وعندي لهنايا التوابل فلفل اسود، عندي ملح فلفل حار كمون، وضروري نديروا شويه زعفران باه تجي اللون تاعها برتقالي وشباب. كما راكم تشوفوا راح نمرق بالماء، راح ندير كل شيء بارد في بارد وما بلا ما تنساو الزيت طبعا. اللي عندها زيت الزيتون احسن، انا ما عنديش زيت الزيتون. نخليها فوق النار حوالي 25 دقيقة حتى 30 دقيقة حتى وين تنقص في الماء تاعها وتطيب هذيك الخضرة، ونحيها ونميكسيها. ولا جاتكم يعني هاد لاسوب خاصرة بزاف كي ترحيوها تقدروا تزيدوا لها الماء سخون وتزيدوا باه تجيكم شوية خفيفة كما درت لها انا. كما راكم تشوفوا لهنايا هاد لاسوب راهي طابت، شوفوا الله. وماشي شرط يعني تقولوا لولادكم باللي راهي فيها الكابويا وفيها اللفت، على بالي باللي رجال وذراري ما يحبوش الكابويا، بصح انا ديما ندخلها في اللوبيا في العدس في تيبواكاسي ولا هكا نرحيها داخل لاصوب هكا ونديرها في الطعام يعني، ونديرها لهم حتى عصير وما نقولهمش بلي راهي كاينه الكابويا. انا دائما الاكل الصحي موجود في المطبخ تاعي، انا ما استغناش على الاكل الصحي. ماشي شرط دائما اللحم والشحم وكامل، بصح باه نحافظوا على سلامه ولادنا وسلامتنا لازم الاكل الصحي، خاصه في هذا الزمان اللي راه كثر فيه الامراض. دائما ننصحكم بالاكل الصحي خياتي. بالمناسبه كاين البعض قالوا لي على زيت الزيتون، نقول لكم سمحوا لي صح العام اللي فات وريت لكم كيف نخدموا زيت الزيتون، كيف زيت الزيتون
الحره بيديا، ودرت عليها مسابقه وربحت فيها قرعه زيت زيتون وكامل. السنه والله خياتي والله ما عندنا زيتون، والله الشجر تاعنا والله ما دار حتى حبه تاع الزيتون. يعني حنايا والله ما عندنا حتى كاس، يعني حنا ورانا رايحين نشريو زيت الزيتون، واصلا حتى الزيتون تاع الماكله وما دارش. ان شاء الله العام الجاي ان شاء الله واذا دار راح ندير مسابقه حتى ال5 لترات تاع زيت الزيتون الحره مخدومه بيدي. اذا لهنايا كما راكم تشوفوا اشتراه يتيح عندنا هذه الوصفه البنات وخوتي، ايضا ننصحكم تتبعوني فيهم. راح ندير معكم زوج وصفات للسعال الشديد ولا القراجم ولا اللي عنده ديك النخمه يعني في الحلق، ولا يعني وصفات هذو راهم بزاف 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 ملاح خاصه للسعال. يعني ما عليكم الا تتبعوني وديروهم لولادكم، ولا شفتوهم يسعلوا ولا يعني ضربه واحده. انا اصلا تعلمتهم من عند الناس كثر خيرهم، وعلى بالي باللي بزاف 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 يعرفوا هذه الوصفات، وان شاء الله يخلي اللي عنده تجربه فيهم يخلي في التعليقات، ما تبخلوش على بعضكم. كما راكم تشوفوا عندي حبه تاع بصل من النوع الاحمر، ضروري اللون البصل اللي اللون تاعو احمر هو اللي فيه دواء بزاف وهو اللي ينفع، اما الابيض هذاك ماهوش الشباب. كما راكم تشوفوا نقشروها ونغسلوها مليح ونخويوها لداخل كما نديروا الظلمه. كما راكم تشوفوا هذه الوصفه راهي معروفه من ناس زمان، راهي بزاف بزاف للسعله، خاصه اللي عندها هذيك السعله هذيك اللي تطول ما تروحش، يعني ضربه واحده. من الاحسن ديروها في الليل وتشربوها الصباح على الريق، وتقدروا تمدوها حتى لولادكم الصغار كامل. كما راكم تشوفوا نخويوها من الداخل مليح، ماشي حتى نخرجوا من التحت، يعني نخويوها شويه حق ما نعمروها بالسكر. كما راكم تشوفوا نحي لها شويه لب، ماشي بزاف بزاف، باش يبقى لنا فيها البصل ويطلق الماء تاعو. يعني البصل راهو بزاف مليح حتى للحمى اللي عندها ولادها صغار ما تعرفش، ولا تقدروا تديو شرائح تاع البصل وديروهم تحت القدمين وتلبسوا لهم تقاشر. هذا البصل راه يمص بزاف بزاف يعني الحمى. كما راكم تشوفوا نديروا لها ثقب من تحت باش هذيك الحبه تاع البصل كي تطلق الماء تاعها تطلق لنا هذاك الماء اللي فيه السكر كامل، يعني كامل الفوائد راح نشربوه مع الصباح ان شاء الله. شوفوا لازم نجيب كاس يجي سوا كيما الحبه هكا، وندير لها سكر غلاسي ولا سكر عادي، ولا تقدروا ديروا سكر مع شويه عسل الحر كما راكم تشوفوا، ولازم تخلوها ليله كامله باه الصباح تشربوها مع الريق كما هكذا. ونعاود ندير شويه اللب تاع البصل اللي نحيناه باه يطلق الماء تاعو من الفوق، ونخليوها في الثلاجه، والصباح مدوا لولادكم ملعقه ملعقه، ولا كانت حبه بصله كبيره راح تطلق لكم كميه مليحه تاع الماء. ها هي ليكم وراهي مثقوبه من تحت راح تخرج لنا هذاك العصير. واللي عندها اي وصفات خياتي وخوتي ما تبخلوش على بعضكم، خليوها في التعليقات، خاطر كاين بزاف يدخلوا للتعليقات ويقرا. وايضا راح تستغربوا حبه تاع اللفت، انا عندي حبه تاع اللفت تاليه صغيره بالبزاف، معليش نوري لكم فقط، انتم خير حبه تاع اللفت تكون كبيره. كما راكم تشوفوا صح تستغربوا تقولوا مستحيل، لكن ما كاش مستحيل، كل حاجه راهي في بلاصتها. حبه تاع اللفت راهي تنحي السعله وتنحي حتى القراجم. خويوها من الداخل، وايضا ديروا لها العسل الحر ولا السكر ولا سكر مع العسل، وخليوها ليله كامله، ولا لي مزروبه ولا انا موالفه نزرب فيها نسكرفجها في الرقيق بالبزاف، وندير لها شويه سكر وشويه عسل ونخليها تطلق مليح مليح، ونخلي ولادي ياكلوها هكذاك يعني على الريق. هذوك الكراجم والحمى والسعله والله غير تروح وربي يشافي كل مريض ان شاء الله. لهنا بعد ما كملت مواني وكملت كل حاجه وغسلت، كما تعرفوا بلي شغل تاع الدار ما يخلصش، والدار غوله، واللي ما تسلكش روحها هكا وتبغي تخرج، ولا انا من داك نقول نخرج والله نضرب الشهر ما نخرجش من الدار. بصح اليوم كي شتاو كامل قلت والله لا نخرج ونشوف واش كاين برا، عندي شحال ما خرجتش والله، غير اليوم عطيت الريح رجليا وخرجت شويه. كي راحت لقيت واحد الحانوت يبيع كل شيء ب10,000، والله دخلت فيه يعني نبغي صوالح تاع 10,000 الله غالب نبغي تاع صوالح تاع 10,000، ما نبغيش الحاجه الغاليه بزاف، نبغي نروح وين يدوروا الزواوله. كيما راك تشوفوا هذا المحل راهو في طريق فوزي، بالنسبه اللي يسكنوا في عفرون المشتركات والمشتركين التوعي راه عنده سلعه بزاف هايله. كيما راكم تشوفوا صح كلشي ب10 بصح والله غير شفت لا داتو كامل، يعني كيما لهنا كيما في اي حانوت اي كوسميتيك يبيع يعني نفس الشيء. لهنا ناقصه ب2000 3000 شريت كما راكم تشوفوا. يعني حنايا
العائلات البسيطة اللي كما قال الدخل تاعها محدود وكامل، نتبعوا وين كاين الرخصة الله غالب. ما لازمش الوحدة تحرم روحها وما لازمش تبخل على نفسها. لازمنا نشرو منين داك هكايا. انا نبغي كي ندي 100,000 نشري منها يا ماذا نعمر الصواشي والمسيو يقول لي وعلاش تبعي الرخص وعلاش هكا. نقولوا كي تترفه مالاتني نشري شومبا تاع 200 ميل ولا كيما راكم تشوفوا. لهنا بي عنده لي كرام كيما انا شريت الفازلين صراحه. انا ما نستغناش على الفازلين، نديرو كامل الجسم تاعي وندهن به شعري وشعر اولادي ايضا. اما بالنسبه ثاني كيما راكم تشوفوا لهنايا كاين بزاف لي كرام وكاين زيوت حتى سيروم للشعر وكامل بزاف هايلين. يعني نفس الشيء كي تلقاو حاجه ب10,000 يعني تلقاوها في حانوت واحده اخرى ب15 حتى. يعني عرفوا باللي يعني هذا اللي بيع الشرف يعني راهو خمم شويه في الزواليه، يعني ما دارش الربح بزاف. يعني كما راكم تشوفوا كل شيء ب10,000. وكاين حتى شوفوا كريم مرهم مرطب، كاين تاع الكرام، كاين فازلين، كاين حتى هذا الطين تاع الوجه، هذا الطين الاخضر راه بزاف هايل للبشره خاصه اللي عندها المسامات ولا البشره تاعها ناشفه. شوفوا يعني كاين خيرات ربي تامنوا حاجه. انا والله ما نعرف المكياج خياتي وما نعرفش حتى هاد لي كريم. يعني نشوف تقريبا اول مره كاين بعض الكريمات اول مره نشوفهم. والو انا نعرف الحنه الحنه نموت عليها ايضا كاين هاد الكوكونات حبيت هاد الكوكونات الزرقاء راهي بزاف هايله للشعر الناشف. انا نستعمل غير هي خاصه اللي عندها شعر ولادها ولا ناشف بزاف. كي تغسلوا شعرتيكم ولا شعر ولادكم ديروه هو مشمخ بعد ساعتين ولا 3 سوايع ديروا السشوار راح يخرج يهبل. انا ايضا شريت هذا الصابون البلدي او صابون الجزائر، راح ندير عليه فيديو ان شاء الله في هذه الايامات يعني القادمه باه تعرفوا كيفاه نستعملوه. ايضا كاين صابون هذا صابون الجزر تقدروا تخدموا به خاصه اللي عندهم حب الشباب ولا غسلوا به في الليل. هذا الصابون يعني فيه مواد يعني غسلوا به في الليل ماشي في النهار باه تلقاو نتيجه احسن. كما راكم تشوفوا هذا المحل كما قلت لكم راه موجود في طريق تاع فوزي. انا والله نسيت يعني الطريق على خاطر راني يعني سكن فيها في رمسح مازال ما نعرفش بزاف كيفاه يسميو الاحياء. ما نخرجش بزاف ممنوع تجريب المكياج على خاطر كاين بزاف اللي يحبوا يبروفيتو حتى ويديروا حتى الغجاله بداخل المحلات. كما راكم تشوفوا كل شيء ب10,000. اللي ما عندهاش ولا لي زواليا تقدر تجي تشري. يعني عنده مكياج الله يبارك نيفيا، عنده ايضا حتى الفوندوتا. انا صراحه انا ما نعرفش في الفوندوتا وما نعرفش في المكياج يعني خاطيني خلاص نعرف غير الماجيك والغسيل والكحل. هذا واش نعرف هذا واش تعرف اختكم لهنايا. حتى واذا شريت مكياج يبقى عام هما يلعبوا فيه دراري حتى وين يترمى. وماذا بيا ان شاء الله نتعلم علاش لا. هذا موزيل الفيرني نبغي الغوز زونغل نموت عليه. هذا واش نبغي في المكياج وصوالح تاع التجميل تاع النساء. اذا كما راكم تشوفوا كاين الفوندوتا هادو هما نورمالمون كاين انواع واشكال والوان يعني كل وحده والبشره تاعها. وايضا كاين لي كريم كاين كما راكم تشوفوا كل شيء ب10,000. اللي ما عندهاش ما عليها الا تروح تشري. ولا غير كاين محلات يعني يحسوا بالزوالي هكا ويبيعوا حاجه رخيصه للناس. لهنايا عند الدخله تاع الباب راهو حاط مكياج بصح مكياج ماشي تاع 10,000 هدايا يعني من 25,000 حتى 50 و60,000 يعني شباب يعني تاع فوق العينين. والله يا خياتي سمحوا لي ما تضحكوش عليا رانا خيات عند ربي. انا ما نعرفش المكياج وما نعرفش حتى كيفاه يسميوه. كي نروح هكا الحانوت نقعد والله غير نحشم منين داك يقول لي علاه يعني تقول لي ولا يقول لي يعني علاه وراكي عايشه. نقول لهم الله غالب انا خاطيني المكياج حتى كي نحب نشري نروح نشري بصح ما نعرفش الواس. من بعد نجي لهنا للدار لوستي ولا توري لي وتسميهم لي. لا عندي لوستي شاطره في كامل الماركه تاع المكياج تعرف لهم روعه وتضرب غير الماركه في المكياج. حتى لي فوندوتا غير تاع 300 ولا 400 ميل وتضرب
غير المكياج الله غالب. عندي البشره تاعي حساسه، ما نستعملش المكياج بزاف. بصح على بالي بلي نتوما تبغوا المكياج واللي تبغي تزوق وكامل، واللي تسكن في عفرون ما عليها الا تروح لهذا المحل، راح تلقى فيه خيرات ربي وكل حاجه بالرخص، توالم كامل الطبقات. يعني حتى اللي ما عندهمش لا يقدروا يعني يشروا 100,000 وهي عمرت ساكها من هذا المحل. اذا ان شاء الله يكون عجبكم هذا الروتين تاع النهار تاع اليوم. نقول لكم تهلاو في روحتكم حبوباتي، ونلتقي في فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.